السلام عليكم، كنتمنى تكونوا في حالة جيدة. مرحبا بكم اليوم في هذا الفيديو اللي غادي نتكلموا على كيفاش تقدر تسحب مني بطاقة ديال الإقامة في الديار الفرنسية، يعني لا كارت دو سيجور أو لا كارت دو ريزيدونس اون فرونس. دونك بالنسبة لهذا الموضوع هذا شيء ما فيه بزاف ديال الاستفهامات وبزاف ديال الناس كيسولونا فيه. داكشي علاش اول مره غادي نقول لكم عافاكم شوف الفيديو من الاول حتى الاخر، لان حقا فيه معلومات مهمه جدا جدا. اذا غنبدا باول حاجه هما بالنسبه للناس اللي عندهم كونجوان فرونسي. يعني تبعوا معايا مزيان الله يرحم الوالدين. الناس اللي عندهم كونجوان فرونسي اش غنقول لكم هو ملي كتكون عندك لاكارت دو سيجور ديال عامين، ثم كدوز مثلا كدوز لعامين ل 10 سنين. دونك فوقاش ممكن تسحب مني هاد البطاقه ديال الاقامه تحيد مني؟ ديجا قلتها لكم، هي الا ما كملناش المده اللي كتكون عاطيها القانون الفرنسي ديال 3 سنين. لكن للاسف الشديد، للاسف الشديد هنا فين غيبداو الاستفهامات. للاسف الشديد ما بقاش 3 سنين ديال الزواج، ولا دابا في القانون اللي غادي يخرج، القانون اللي دابا بدا كيطبق في البريفكتور. اللي بغيت نوصل لكم كيفاش كيدوز القانون في الديار الفرنسيه، كيدوز من التشريعات، يعني المهم خصو يتقبل. ما عرفتش واش في البرلمان، ما عرفتش فين اكزاكتومون كيدوز في البرلمان، وكيصوتوا عليه، كيبداو كيصوتوا عليه حتى كيدوز القانون. دونك هنا قبل احيانا شي قانون قبل ما كيخرجوه، يعني قبل ما كيخرج كيبداو يطبقوا فيه، كيبداو يبراتيكيوه. داكشي علاش بزاف ديال الناس اللي دفعوا لا كارت ديال 10 سنين ما عطاوهمش لا كارت سيجور ديال 10 سنين، وعطاوهم لا كارت دو سيجور ديال ديال عامين. واخا ماشي هذا هو الموضوع ديالي انا اليوم. دونك فوقاش غتسحب مني، نرجع للموضوع ديالي، فوقاش تقدر تسحب مني بطاقه ديال الاقامه في حاله ما كملتش هاد المده اللي عطاني القانون حاليا، اللي كيقولها في 4 سنين بدون احتساب المده ديال الفيزا ديال العام، اللي في المجموع تعطيك 5 سنين. خصك تكون مزوج باش عاد نقدر ناخذ ال10 سنين. في حالة ما انك ما كملتيش هاد المدة هادي وطلقتو، في هاد الحالة هادي ما كيبقاش عندي الحق انني ناخد يعني ديزون ديال 10 سنين. وبمعنى اخر غتسحب منك لاكارت اللي كانت عندك، كتسحب مني، ما كيبقاش عندي الحق في التواجد في الديار الفرنسيه الا في بعض الحالات. واخا دائما تنقول هذا ماشي هو الموضوع ديالي، ولكن نحاول نتكلم عليهم. الا في حاله واحده او لا بون تنقولوا 3 ديال الحالات، اذا كان عندي اطفال وكنت انا اللي اوكيبي بهم، انا اللي كنصرف عليه، وانا اللي يعني مكلف بولدي مزيان ولا بنتي مكلف بهم مزيان، في هذه الحاله هذه يعني انت غتاخذ الورقه ديالك، غتبدل شونجمون دو ستاتيو، يعني ما تبقاش في بريفي، غتولي عندك يعني بارون دو فرونسي. دونك هذه الحاله الاولى. او الحاله الثانيه اللي هي ديال العنف. كيفاش نقول العنف؟ العنف هو انني كيضربك انت الزوج ديالك، او انت كتضربك الزوجه ديالك، وكتجوستيفي انني حقا انا كنتضرب. وكون اكيد لو انك يعني كنتي انك فريمون انك تضرب في الديار الفرنسيه، في هذه الحاله هذه تقدر تاخذ الورقه ديالك. يعني يكون اكيد القانون غادي يعطيك ورقتك لو انه تاكدوا كاين عنف عليك. الحال مازال نكمل. هنا يقولوا لي شي وحدين كاين عنف، يعني تيكون عنف لفظاوي او نفسي. فهاد الحاله هادي غادي نمشي عند البسيكو، يعني الناس ديال النفس. انت غتمشي غتشوف معاه، واش غيشوف معاك واش بسيكولوج ولا بسيكياتر على حساب الحاله ديالك انت كيفاش دايره. وغادي يعطيوك ديك الساعه واحد جوستيفيكاتيف انك فريمون معنف نفسانيا، وهاد السيد هذا ما تقدرش، اولا هاد السيده هادي ما غاديش تقدروا تكملوا معاه. في هاد الحاله هادي تقدر تدفع لاكارت ديال دو ريزيدونس ديال 10 سنين مثلا، اولا عامين. شوف شنو غتكون انت اللي جايه ديك الساعه في يعني في لا لوا شنو جايك، وغادي تاخذها بكل سهوله. بالنسبه للحاجه الثالثه اللي بقات في هذه النقطه هذه، كنهضر على كونجوان فرونسي، هي في حال ما اذا قدر الله والكونجوان ديالك، يعني الزوج او الزوجه ديالك فرنسيه او فرنسيه، توفى. في هذه الحاله هذه كون اكيد انا ورقه ديك ما غاديش يتحيدوا لك، بطبيعه الحال الا قدر الله. فقط كنعطيو شنو كيقول القانون.
دونك هنا كانت اول حاله هي انك دونك باش كتحيد مني لا كارت دو سيجور ديالي، هي الا ما كملتش المده ديالي مع الزوج او الزوجه ديالي. بالنسبه للناس كونجوان فرونسي، بالنسبه للناس ديال الغوغروبمون فاميليال صدمه كبيره بزاف بزاف بزاف. غنصدمكم اليوم، ديك الخطره صدمت الناس ديال كونجوان فرونسي، اليوم غادي نصدم الناس ديال غوغروبمون فاميليال اللي هي المده كانت عندهم نورمالمون 3 شهور ثم 10 سنين. دابا لا، اي دونك دابا كاينه 3 شهور وكاينه 10 سنين هي، ولكن في هذيك دابا 3 سنين في القانون خصك تكمل معاه. في حاله ما انك ما كملتوش في داك 3 سنين، اللي داك اللي جابك لفرنسا عنده الحق انه يمشي يديكلاري في لا بريفكتور ويتحيدوا لك الوريقات. دونك ولات 3 سنين، ما بقاتش 3 شهور. دونك هانتوما هادشي غتشوفوه. انا ما عنديش الربح في هاد التخربيق هذا، بالعكس أنا احيانا كيألمني قلبي بالنسبه لشي ناس اللي كيكونوا معذبين ومكرفسين. بالعكس والله العظيم فرنسا راه ماشي ديال با. دونك بالعكس انا كنبغي الخير وكنجيب لكم المعلومه كتكون لاصقه، وكون اكيد ان الهاتي اللي غادي نقول لك راه هو اللي كاين. يعني ما تحمقوش راسكم عافاكم في لي كومونتير. بالعكس والله العظيم ما كنجيب لكم معلومه صحيحه 100%. دونك هنا بالنسبه للكونجوان غوغروبمون فاميليال كيفاش ممكن تسحب مني لا كارت دو سيجور. ثاني حاجه دونك هنا اللي هادشي اللي غادي يبقى يعني كما قلت لكم كملوه ممكن يهمكم. اللي المهم مازال بزاف مازال كلشي انا بحال قلتي وحده من المهم قلناه تقريبا. بقات لنا النقطه الثانيه الى فقط تقدر تسحب مني، هي الى لقاوك مزوج او لا يعني مزوج في شي بلاصه واحده اخرى من غير هنا في ديال فرنسا، فكون اكيد انا غنزرب دابا باش ما نطولش عليكم. دونك غتحيد مني لا كارت دو سيجور الا كنت مزوج، ثم الا كان عندي شي تعنيف. دونك انا خلينا خلاص الاولى دازت، دابا حنا في الثانيه انا غنمشي مع واحد جوج. دونك التعنيف ديال الطفل قل من 15 عام الاقل، كنهضرش على ولدك، كنهضر شي واحد برا ولا شي المهم ضربتي شي واحد عنده 15 عام لتحت، كون اكيد انه في هذه الحاله هذه الا كانت عندك لا كارت دو ريزيدونس ديال 10 سنين او لا عامين كذا كذا كذا، كون اكيد انها غتحيد لي هاد لا كارت دو ريزيدونس ديالي ولا لا كارت دو سيجور. ثم عندي النقطه الثانيه هي في حاله ما كانت عندك لا كارت سيجور ديالك 10 سنين او ديال 3 سنين، درتي اوتربريز وجا عندك شي ولد عمك ما عندوش الوراق ولا شي ولد خالتك اولا كذا وكذا وكذا، وخدمتيه وليتي خدمتي واخا ما عندوش الوراق وخدمتيه واللي كتقاد ليه لي فيش دو باي باش انه حتى هو يسوفي راسو. في حاله ما حصلتو بجوجكم ما بقاش عندكم الحق ديال الفرنسيه. يعني ربما تبغي دير خير وتصدق خارج على راسك. داكشي علاش كنقول لكم عافاكم شوفوا الفيديو. دونك شنو هي نقولوا حنا خامس حاجه احيانا او لا بعض المرات لا بريفكتور كطالب بالمراجعه. مثلا عندي لا كارت ديال 10 سنين او ديال عامين ووصلاتك بريه من عند لا بريفكتور، كيطلبوا انك تجي وبغاو يراجعوا معاك واش نهار اللي خديتي لا كارت دو ريزيدونس ديال 10 سنين واش منين خديتيها كان داكشي ايغال، داكشي كان مزيان، ما كانتش شي ورقه ناقصه جو سي با بون يقدروا يصيفطوها لك بعد 5 سنين ولا 3 سنين بان في الخوا. وكتوقع ديك البريه يعني ما تستهترش بها. ربما تقول ماشي مشكل فقط ليست الا مراجعه، بل بالعكس هذه ماشي غير مراجعه الا انهم شكوله ما عرف مالهم. دونك انت خصك تحترم داك المراجعه، في حاله ما مشيتيش ما بقاش عندك التواجد في الديار الفرنسيه، غتحيد لك ديك الساعه ديريكتومون ولا اوتوماتيكمون غتحيد لي لا كارت دو سيجور ديالي او لا كارت دو ريزيدونس ديالي اللي كاين في فرنسا. دونك ما نستهترش بهذه المراجعه الا وصلتني من البريفكتور. دونك النقطه هنا 6 ممكن اللي تبينها سهله الا درتي شي جريمه خطيره، كنقولش مثلا شي جريمه صغيره، جريمه خطيره في هذه الحاله هذه يعني غيتحيدوا لك الوريقات الا كانت عندك لا كارت دو ريزيدونس او لا كارت دو سيجور. ثم هنا نقطه مهمه غنتكلم دابا عليها بالنسبه للناس اللي عرفوكم دايرين مارياج بلون او لا مارياج غري. اول مره غنطلق بهذه الكلمه وكنت دائما كنتفاداها، ما كنبغيش نقولها، ولكن اليوم اضطريت انني نقولها لان لاحظت بزاف ديال الناس ولاو عارفينها.
دونك مارياج بلون كلكم كتعرفوه، مارياج غير ما بغيتش نتكلم عليه اكثر، ماشي هذا هو السبب ديال الفيديو ديالي اليوم. ولكن الا اثبت انه مارياج بلون كترجع للمغرب، لو اثبت انه مارياج غري كتضرب الحبس عاد كترجع للمغرب. دونك هنا كانت هذه النقطه هذه، بقات لي تقريبا اخر نقطه اللي غادي نقول لكم الاخوان، اللي هي لو شي نهاريات هبطتي للمغرب او هبطتي الجزائر او كيف ما بغات تكون الجنسيه ديالك وهبطتي للبلاد وجلستي في البلاد ديالك واحد المده ديال، وقال لك راسك انني عندي لا كارت دو ريزيدونس ديال 10 سنين نجلس في بلادي واحد المده ديال 3 سنين، ماشي مشكل ونعاود نرجع للبلاد ديالي. في هذه الحاله هذه ملي غتبغي ترجع ما بقاش عندي الحق نرجع للديار ديالي. علاش؟ لانك جلستي اكثر من 3 سنين خارج فرنسا. دونك في هذه الحاله هذه ما بقاش عندك الوريقات ديالك، يعني الصلاه على النبي. بقات الوقيله اخر نقطه اللي بقيت عاقل عليها هما الناس اللي غادي يكونوا مزوجين مع واحد اللي ما عندوش جنسيه فرنسيه، مثلا عنده جنسيه برتغاليه او اسبانيه او كذا وكذا، يعني ماشي من اوروبا ومقيم في الديار الفرنسيه وعنده لا كارت دو سيجور حتى هو من يعني ديال الاقامه هنا في فرنسا، ومزوج جايب واحد اخر من المغرب ولا الجزائر او كذا وكذا وكذا. هاد الناس هادو كتكون عندهم واحد لاكارت دو سيجور سبيسيال. في حاله ما انك هبطتي مثلا للمغرب وجلستي مده ديال عامين، ما كتبقاش يعني فتي عامين ما كتبقاش عندك لاكارت دو سيجور، يعني كتموت لك او ماشي كتموت لك، كيحيدوها لك، كتسحب منك. دونك هادشي كامل اللي قلت فوقاش كتسحب مني لاكارت دو سيجور. كنهضر معكم وانا شي شويه عيان لحقاش دابا الوحده ديال الليل، وقلت نحيد عليا هذا الفيديو بسرعه لانه مهم، دي فوا ما كنساليش مع الوقت. دونك كنتمنى انه يكون فيديو فادكم واستفدتوا منه مزيان مزيان مزيان. كنرجع للنقطه الاولى، ما تنساوهاش الناس ديال اللي عندهم ريزيدونس ديال العامين ثم غيدوزوا ل 10 سنين، ما بقاتش للاسف الشديد. ردوا البال على النقطه هذه وما يبقاش فيكم الحل. ربما الا عاد عطاكم عامين تقول سي بيزار، نو سي با بيزار صا، وخاص الغوغروبمون فاميليال للاسف الشديد للاسف الشديد ولات عندكم 3 سنين. دونك اخوان اي سؤال ما كاين حتى شي مشكل خليوه في التعليق، و فوالا. دونك اي موضوع بغيتوني نتكلم عليه ما كاين حتى شي مشكل، غير خليوه لي في التعليق، انا نحاول نتكلم عليه في هذه الايام المقبله. اذا السلام عليكم، الى الفيديو